تخيلوا معايا قلعه برتغاليه كبيره محصنه ومحميه مزيان بمدافع ثقيله واخر ما كاين في الاسلحه الحديثه. دايرين بها جيوش ديال الالاف ديال الرجال، رجال بساط من سوس هازين السيوف والرماح. واخا هكاك كان همهم الوحيد هو يرجعوا الارض ديالهم، ما كيعرفوش شي حاجه سميتها الخوف ولا الاستسلام. انا هنا في قصبه اكادير وفلا، البلاصه اللي كيعرفها كل المغربي واللي جا لاكادير كيجي ليها. ولكن انا كنشوف كتر من حيوت مهدمه ولا بقايا الزنزال ديال اكادير ديال 1960. كنشوف شهداء معركه رسمات الصفحات ديال التاريخ بالدم والمقاومه. تخيلوا معايا معارك الدم، الحصار، الغدر والخيانه، واخا هكاك بالاصرار وبالشجاعه كيتفتح الطريق ديال النصر وباش ترجع الارض لماليها. هنا في اكادير غادي تطيح سانتا كروز وغيبدا عهد جديد في التاريخ ديال المغرب. السلام عليكم، معكم زكريا، بغيتكم ترحبوا بيا في حلقه جديده من سلسله تراث امتي. بسبب ضعف الحكم ديال الوطاسيين، القبائل الامازيغيه بدات كتفرق في المغرب كامل وعلنوا على الغضب ديالهم وعلى الاستقلال ديالهم من الوطاسيين، خصوصا ملي خسروا قدام الاسبان وتخلاو على اخر مملكه اندلسيه اللي كانت كتطلب النجده ديالهم. وهكا تسرع العهد الاسلامي في اوروبا بمره. الحكم ديال الوطاسيين ولا غير رمزي، وكل قبيله ولات كتحكم راسها على حسب العادات ديالها والاعراف ديالها. هادشي سهل على البرتغاليين باش يزحفوا ويسيطروا على السواحل المغربيه. انفا، مازاغون، اسفي، سانتا كروز، هادو اسماء ديال قلاع كبار بناهم البرتغاليين على السواحل المغربيه، والفضل رجع للاسطول ديالهم البحري القوي والملاحه ديالهم اللي كانت مجهده بزاف. هادشي باش يزيدوا يثبتوا السيطره ديالهم على الساحل الاطلسي. القبائل الأمازيغية حاولت تهجم على هذه القلاع غير بالسيوف والرماح، ولكن كتلقى راسها قدام مدافع برتغالية والأسلحة الثقيلة الأوروبية، فكان صعيب بزاف عليهم يتغلبوا عليهم. والمغرب في ذاك الوقت ما كانش غير البرتغالي اللي كيهددوه، حتى الاسبان، العثمانيين، كلشي كان كيطمع في الاراضي ديالو. الوغ كان في واحد الموقف لا يحسد عليه. نرجعوا لعام 1505 بالضبط، في هذه البلاصه بالضبط حدا هاد الجبل اللي جنبين واد سوس وواد تامراخت، واحد البرتغالي سميتو لوبيس جيراو جا كيدور لقى هاد البلاصه هادي وعجباتو بزاف. واحد المنطقه كالم ومرسى مناسبه للسفن التجاريه اللي كتجي من افريقيا. ومن الحوايج اللي خلاو لوبيس جيراو تعجبو هاد المنطقه هي لقى واحد العين ديال الماء، واحد الماء حلو بزاف عجبو داك الماء بزاف. وعين ديال الماء بالبرتغاليه سميتها فوينتي دي اغوا، وتما تيقولوا باللي راه هذه هي الفوينتي. ودابا لحد الساعه راه في اكادير من اشهر الاحياء في اكادير سميتو فوينتي. وبنا واحد القلعه مجهزه ومحصنه بزاف دايره بهاد العين هذه اللي سميتها فوينتي، اللي هما مسمينها فوينتي. وهاد القلعه هذه جهزها وحصنها مزيان باش تصدى لاي هجوم ديال المسلمين. ومن بعد شي ايامات كانوا واحد جوج مسلمين غير واحد جوج المهم سواسه ولا مسلمين غير جايين كيبغيو يشوفوا شنو واقع، يلا بداو كيقربوا للقلعه وفرقعوهم بالمدفع. ما فهموا والو وبقاو اي واحد كيجي يزيد يقرب كيفرقعوا، يعني ما مستعد، ما بغاوش يهضروا مع الناس ديال تما، بغاو يسيطروا. من بعد ما سالا لوبيس جيرو من بناء القلعه الاولى اللي كانت في سميتها سانتا كروز، جا حدا واد تامراخت واحد الجرف اللي كيتسمى ديك الساعه بين ميراو، ومن بعد ولا كيتسمى ايموران. وبنا واحد القلعه اخرى حتى هي كانت مجهزه ومحصنه وعندها واحد الدفاع ديالها قوي. والناس ديال هنا ديك الساعه ما عجبهمش الحال وبداو كيهجموا بواحد الطريقه متكرره على هاد القلاع هذه، على القلعه ديال ايموران ولا القلعه ديال سانتا كروز. وواخا كانت الهجمات ديالهم كثيره، ولكن ما كانوش كيزعزعوا على الحدود ديال البرتغال لحقاش الدفاع ديالهم كان قوي. عرفتي ايموران كنجي ليها ملي كنت صغير مع ماني للدار، ولكن ما عمرني عرفت ولا شي واحد قال لي بلي هاد الحيوطه اللي كاينين فيها اليوم بقايا من
من قلعه بناوها البرتغال ولا برتقيل ولا برتقال ولا سميوها اللي بغينا. مي دابا هذا واحد الطرف من الحيط وصافي مابقاش منه بزاف، كاين هذا كاين هذاك، يعني شي حاجه قليله بزاف وغاديو كيطيحوا. ومع الوقت الهجمات زادوا بزاف حتى على لوبيز جيرو، وعيا من المشاكل وقرر يبيع كل شيء للملك البرتغالي. وفي 1115 بالضبط، يعني 6 سنين بعد ما جا لهاد المنطقه هذه، الملك البرتغالي شرى القلعه اللي ديك الساعه تسمات سانتا كروز دي كابو ديغي اغوا دي ناربا. بلا ما نشرح السميه كامله اش كتعني، ولكن كي شراها الملك صيفط واحد العدد كبير ديال الجنود الحرفيين لهذيك القلعه باش يبنيو واحد بحال قلتي واحد الفيلاج صغيور وسط القلعه وواحد البلده صغيره باش تولي قلعه سانتا كروز محصنه ومجهزه مزيان وما خصها باقي والو، تكون بحال قلتي موقفه راسها براسها. وفي نفس الوقت القبائل السوسيه بايعات القائم بامر الله السعدي كقائد ديال الجهاد ضد البرتغاليين في قريه تيدسي حدا تارودانت، ومن تما بدات المواجهه الكبيره بين السعديين والبرتغاليين. الملك البرتغالي دخل في حروب طويله ضد ولاد القائم بامر الله، محمد العراس السعدي اللي كان ملك مراكش، والشيخ السعدي اللي كان ملك سوس. ومن غير ان البرتغاليين بداو كيقتلوا اي واحد قرب من القلعه ديالهم، بداو كيشنوا بزاف ديال الهجمات على المناطق، يعني جاو باغيين يسيطروا، ولات عندهم عاده باش يشنوا هجمات متواصله على جميع القرى والمناطق ويسرقوا وينهبوا اي حاجه لقاوها تما. مثلا بحال تامراغت، ترقوقو، طافدنا، جبل بيباون، تيلضي، ازرو، مسا، امسكرود، ازراراك، وما خلاو حتى شي بلاصه اخرى، وزيد بزاف ديال المناطق اخرين اللي ما لقيناش السميات ديالهم، وحتى بلاصه ما بقات فيه امانه. ومن الميزات اللي عاونوا البرتغال بزاف هو ان الامدادات كانوا ديما كيوصلوهم من البحر بسبب الاسطول القوي ديالهم، كانوا وقت ما كتخصهم شي حاجه دغيا كتوصلهم من البحر، واصله البرتغال قريبه للمغرب. وعاد زيد كاين واحد ما كانش واحد التكافؤ في الاسلحه، لحقاش البرتغال كان عندهم اسلحه حديثه ثقيله ومجهده بزاف، يعني في هذا الجانب كتلاقى باللي البرتغال عندهم البنادق، عندهم المدافع الثقيله، وفي هذا الجانب الاخر كتلاقى باللي المسلمين ولا السواسه ولا ولاد المنطقه عندهم السيوفه، الحجر، الرماح، وقليل فيهم اللي عندهم دوك المكحلات ديال الصيد. يعني كتلاقى ما كاينش واحد التكافؤ بين الجيشين، يقدر واحد الجندي برتغالي يقتل 10 20 سوسي قبل ما يقربوا ليه، مازال ما كنهضروش على شي يقدروا يقتلوه ولا ما يقتلوش. ماشي كلشي في تونس كان يتقاتل ضد البرتغاليين، كاين اللي اختار يخون المسلمين واللي تابع النصارى حتى وصل الحال يحارب معاهم في جنبهم. من بين هاد الناس كان قائد ماسا ملك بن داود اللي باع روحو للبرتغاليين وبقى وفي ليهم. تخيلوا معايا واحد النهار سكان قرية تامراغد هاجموا القلعة البرتغالية اللي كاينه في إيموران. بسرعة جا بن داود باش ينصر البرتغاليين، ولكن وقعوا في فخ كاملين نصب ليهم في أنزا ورا التل ديال سانتا كروز. المهاجمين من السكان المحليين كانوا كتار وأشد عزيمة، وما جاوش البرتغاليين فين يعتقوا حتى فات الفوت. المعركة سالت بهزيمة كبيرة للبرتغاليين ومات فيها ملك بن داود. هذه كانت ضربة قوية للغزاة حيث خسروا أهم حليف لهم في المنطقة واللي ما غيقدر حتى شي واحد يعوضه، ومع الموت ديالو ولا القتال أشد شراسة ودموية. من بعد هذه الاحداث بدا الشيخ السعدي كيبدل خطط المواجهه، لقى بلي المواجهه المباشره ما بقاتش كافيه، اسس فرق خاصه بالاغتيالات ودارت عمليات دقيقه قتلت عدد كبير من القاده البرتغاليين في السنوات اللي جايين ودخلت الرعب في الصفوف ديالهم. وفي وسط هذه الروينه واحد الشاب سميتو عيسى وصل للقلعه البرتغاليه هارب من الشيخ السعدي اللي كان باغي يقتلو. جاب معاه واحد الشابه زوينه بزاف وقال بلي راها مرتو. البرتغاليين رحبوا بهم وكرموهم، شافوا فيهم فرصه باش يقووا الصفوف ديالهم، ولكن الاحداث غادي تاخذ منعطف غير متوقع. دازوا الايام وهاد الزوجين بقاو غاديين وكيربحوا الثقه ديال البرتغاليين، حتى جات واحد الليله اللي كيقولوا بلي راه كانت مقمره بزاف،
القائد البرتغالي أنطونيو ليتاو استدعى الزوجة للغرفة ديالو بالليل، ولكن هاد الزوجة ديال عيسى كانت مخبيه معها واحد الخنجر ديال بحال دوك الخنجر ديال الامازيغ، مخبيها تحت حوايجها. قربت من القائد وبواحد الخفه مجهده 5 ديال الطعنات وحده مورا وحده قتلات القائد. ومن بعد هربت عند راجلها عيسى وهربوا من القلعه في الليل قبل ما يشوفوهم حتى شي واحد. وهاد الضربه كانت بحال شي تصرفيقه مجهده في الوجه ديال البرتغاليين، ماشي غير اغتيال ولكن كانت رساله واضحه: الذكاء ممكن يكون اخطر من المدافع. من بعد مقتل القائد البرتغالي تجمعوا الجنود وانتخبوا قائد جديد، وكان اول قرار ديالو هو هجوم انتقامي مفاجئ. اختار 60 فارس صيفطهم في الليل وحده من القرى ديال ايدا وتنان بنيه النهب والسرقه، ولكن ما كانش عندهم الزر حيت شافوهم في الطريق جوج مسلمين كيتجسسوا على التحركات البرتغاليين، وجراو باش يقولوا على القائد ديالهم عمر المنصور اللي ما ترددش وجمع غير الرجال. توصل العدد ديالهم لاكثر من 300 مقاتل. وصل البرتغاليين للقريه، نهبوها بوحشيه واسروا النساء والاطفال اللي لقاو، ولكن ما لقاو فيها حتى شي راجل. هاد الحاجه اللي جاتهم غريبه شويه، ولكن فاش كانوا راجعين مع الفجر فاش كانوا في الجبال تلقاو لهم المسلمين في واحد البلاصه اللي هما كيسميوها البيكو اللي هو لو بيك اللي هو القمه، البلاصه اللي غادي تكون فيها من بعد اللي تبنى فيها القصبه ديال اللي غيديروا في اللو. تلقاو لهم المسلمين بالقياده ديال واحد القائد سوسي سميتو عمر المنصور، وتما بدا واحد الصراع بيناتهم تقتل فيها 51 جندي برتغالي، وفي المقابل ماتوا مئات ديال المسلمين. غير هو ان الصفوف ديال المسلمين كانت كتزاد مع الوقت، هما جا فين وصل الظهر حتى ولاو 1500 مقاتل. المعركه بقات غاديه، السيف ضد الرمح والمكحله ضد المدفع، حتى وصل الليل والجهتين انسحبوا بالعيا. القائد البرتغالي ما استسلمش وبغى ينتقم باقصى شكل ممكن. كتب للقائد العسكري في جزر الكناري وغراب الفرص ديال الغنائم والثروه الى شارك معاه في غزو سوس، والرد ما تاخرش. جا قائد جزر الكناري معاه 100 فارس و1000 من حاملي البنادق، وصلوا الاسطول ديالهم في الليل باش ما يشوفوهم حتى واحد، ونزلوا الرجال دغيا والخيول والمؤونه ديالهم وبعدوا السفن ديالهم على الساحل المسافه 3 فراسخ تقريبا 18 كيلومتر باش تبقى بعيده على عيون المسلمين. بقاو 3 ايام كيتجسسوا على القرى، وفي النهار الثالث فاجئوا وحده من القرى على امل يلقاو فيها قائد عمر المنصور. لسوء الحظ ما لقاوش، ولكن فرغوا في هذه القريه الحقد ديالهم. نهبوا القريه وقتلوا كاع الرجال البالغين بدون استثناء. النساء تسجنوا، واللي كان معاه شي طفل صغير خداوه منها باش يتقتل قدامها بواحد الطريقه وحشيه اللي ما كاين لاش نوصفها لكم. ومن بعد حرقوا الديور ورجعوا فرحانين كيسحاب ليهم باللي راهم ربحوا، ولكن اللي ما كانوش عارفين ان هاد الوحشيه ما غدوش على خير، والثمن غادي يخلصوه قريب، وثمن غالي. نهار غيطيح سور سانتا كروز بين يدي المسلمين. تخيلوا معايا من بعد بزاف ديال الصراعات والمعارك الدمويه كلات فيها المنطقه العصا بزاف، واهل سوس مشاو منهم الالاف ديال الارواح، وبينما البرتغال خسروا غير المئات منهم. جا الشيخ السعدي بواحد المقترح غريب اللي ما كانش متوقع من اي واحد. شنو هو هذا المقترح؟ هو واحد الهدنه طويله فيها 6 سنين. ولكن هنا كيطرح واحد السؤال كبير: واش ما كانش هذا هو نفس الغلط اللي داروا الوطاسيين ملي تهزموا قدام الاسبان وفاش وافقوا على هدنه معاهم وخسروا ثقه القبائل المغربيه بصفه نهائيه؟ واش الشيخ السعدي غادي يعاود نفس السيناريو؟ واش اهل سوس غادي يقبلوا يعيشوا مره اخرى الخيانه اللي عاشوها مع الوطاسيين؟ الجواب هو لا. علاش؟ هاد الهدنه ما كانش استسلام ديال السعديين، وما بغيت كاع حتى نقربها من هاد السميه ديال الاستسلام. علاش؟ لحقاش كانت فتره ديال الاستعداد ديال الحرب الكبرى اللي غيدار فيها واحد الحصار على البرتغاليين وغادي يطيح حصن سانتا كروز. في هاد المده الشيخ السعدي بنى هاد الحصن ولا قصبه اللي هي كانت واحد القاعده عسكريه فوق التل اللي كيطل على سانتا كروز، باش المسلمين تكون عندهم الاول مره اليد العليا ويحددوا المصير ديالهم للصالح ديالهم في هاد الصراع. كي تسالات الهدنه شعلت نار المقاومه في سوس من جديد، والمسلمين حاصروا قلعه سانتا كروز البرتغاليه، حصار ما شافتش المنطقه بحالو من قبل. كان حصار محكم لدرجه ان البرتغاليين ما قدروش حتى يخرجوا يشربوا الماء ولا يشوفوا الارض برا ديال الاسوار. جموع المحاصرين غطات الافق بالخيام ديالهم، الفرسان ديالهم، رمات البنادق والمدافع الثقيله اللي كتجرها الجمال. وهذه هي بدايه حصار سانتا كروز. مرتل ديال أنزا
الشيخ السعدي حط مخيمات كبار كانت محصنه مزيان، حيت كانت مخبيه على مدافع سانتا كروز ورا التل. وقلعه سانتا كروز كانت محاطه بمدافع كبار نصبوها بعنايه داخل تحصينات من التراب والحجر، وورا واحد الانضباط صارم في استعمال البارود، على خلاف البرتغاليين اللي كانوا غير كيضيعوا فيه حتى تسالت عندهم الذخيره. وكانت هذه من اعظم نقاط التفوق ديال المسلمين في هذا الحصار. هذا الحصار قادو القائد مؤمن بن يحيى بن العلش، ممثل السلطان محمد الشيخ السعدي. كان باه مسيحي دخل الاسلام وارتفعت المكانه ديالو، حتى الشيخ دار الابناء ديالو بثلاثه هم تحت اماره مؤمن، وما كان حتى شي واحد كيقدر يزيد شي كلمه فوق كلمته. اما الجيش فكان من اعظم الجيوش اللي شافت المنطقه، 20,000 فارس، 40,000 حامل بنادق، 12,000 مسلح بالقذيفات، و50,000 من جنود الأطلس. في المجموع كانت أكثر من 100,000 محارب ضارين بالقلعة. في المقابل البرتغاليين لقاو راسهم محاصرين، كيصيفطوا رسالة ورا رسالة للملك ديالهم باش يعتقوهم، ولكن هذه الرسائل بقات بلا جواب. بذكاء عسكري المسلمين حفروا خنادق كثيرة دايرة بالقلعة باش يحميوا راسهم من المدافع البرتغالية، وزيدوا يحاصروا البرتغاليين أكثر وأكثر. بدا الهجوم ديال المسلمين على ابراج القلعه اللي فيهم المدافع نهار الخميس 10 مارس. هاد المدافع اللي قتلت الالاف من المسلمين في معارك داميه لمده سنوات، وضربه مورا ضربه ابراج ضخمه، وبدات معها النهايه الحتميه ديال سانتا كروز. نهار الجمعه 11 مارس 1541 مع 9 ديال الصباح انفجر برميل ديال البارود داخل القلعه وقتل اكثر من 30 برتغالي. هاد الشيء شافوه بحال شي سحر مسلط عليهم. وفي هذه اللحظه لاحظوا المسلمين ارتباك البرتغاليين وبداو كيحاولوا يتسللوا للداخل باش يهرسوا الدفاعات ديالهم، والبرتغاليين بداو تيقولوا بلي الله تخلى عليهم. بداو المسلمين كيديروا هجمات شرسه ومتكرره على البرتغاليين، وبقى القتال مستمر بين الطرفين لساعات طوال. ولكن الفرق كان واضح، كل ما مات برتغالي ما كانش اللي يعوضوا، بينما المسلمين كانوا كيعوضوا الموتى ديالهم بالاضعاف في الحين. ومع مرور الوقت حاصروا المسلمين الاسوار مكشوفين لاول مره وما كيتخباوش، ما كيخافوش من المدافع لحقاش تدمرات من قبل. واخا هكاك عدد قتلى المسلمين كان كيتجاوز عدد قتلى البرتغاليين، حتى البحر ولا حمر داك النهار من كثرة الدماء اللي تسربات. وكانوا ولاد الشيخ السعدي كيشاركوا شخصيا في هذه الحرب، ضباط تحت اماره القائد مؤمن بن يحيى، وكيديروا هجمات وواقفين في الصفوف الاماميه. ومنين شاف الشيخ السعدي كثرة القتلى امر الجيش باش يرجع للمخيم باش يحل الطريق للمدافع باش تدير خدمتها وتطيح الاسوار. هكا تقلبات الطبلة على البرتغاليين، ولاو هما اللي كيتخباو من المدافع ديال السعديين، وملي طاحت الاسوار وما بقاوش عند البرتغاليين حتى شي دفاعات، المسلمين ندافعوا باش يقتحموا القلعه بمره ويطيحوها بمره. في الوقت اللي حاولوا فيه البرتغاليين يديروا فخ، حطوا 3 ديال البراميل ديال البارود في الدخله، ولكن انفجرت عليهم بالغلط وقتلت منهم 12. شافوا بحال شي لعنه او غضب من الله، وهذا الشيء زاد الموتى ديالهم. وفي هذا الوقت كانت سفينه برتغاليه واقفه على بعد فرسخ من الساحل تقريبا 6 كيلومتر. ومن القتال تزير بزاف من الجنود البرتغاليين بداو كيلوحوا راسهم في البحر باش يوصلوا للسفينه. بزاف منهم غرق، واللي نجا يتلقاو ليه قوارب ديال المسلمين صغار ويقتلوه في الماء. وكانت شراسة المسلمين في القتال ديالهم شديده حتى خلات البرتغاليين يظنوا بلي انهم كيتقاتلوش مع بشر، بل كيتقاتلوا مع جن او شياطين في هيئه انسان. وبعض الاخبار كتقول بلي واحد الرجل كان سمر اخترق الجسم ديالو واحد الرمح طويل، وخا هكا بقى كيتقاتل، واللي قرب ليه كيضرب معاه وبقى كيتقاتل حتى طاح اخيرا شهيد. عرفتي لاحظت في النصوص البرتغاليه على القضيه هو انهم الطريقه باش كانوا كيوصفوا المغاربه ديما كتكون واحد تيوصفوهم بواحد الطريقه سلبيه بزاف، يعني كيوصفوهم بالزنوج، المتوحشون، البربر، السود، الكفار. بحال قلتي كانوا كيشوفوا غير اللون والدين والاصل، بحال الانسان غير عرق يقدروا يحتقروه بسهوله. في حين في النصوص ديال المغاربه ملي كانوا كيهضروا على العدو ديالهم كانوا كيقولوا غير النصارى او الغزاة، ما كانوش كيذكروا اللون والاصل، لكن كيهضروا على الفعل، الاحتلال، الخيانه، العدوان، شي حاجه بحال هكا. وهنا كيبان واحد الفرق
بحال قلتي العنصريه منين بدات؟ بقات في القلعه شويه ديال الجنود البرتغاليين، العدد ديالهم ما كيتجاوزش 40. داروا اخر هجوم يائس على المسلمين، ولكن تقضى عليهم دغيا. في هذا الوقت جا مولاي احمد بن الشيخ السعدي كيقلب على القائد البرتغالي باش يقنعو بالاستسلام. القائد وافق بشرط ما يتقتلوش الجنود اللي بقاو ليه. مولاي احمد قبل هذا الشرط، ولكن ملي خرج واحد من الجنود البرتغاليين باغتو واحد الجندي مسلم ويقتلو. ديك الساعه تدخل القائد مؤمن بن يحيى، وقف الجنود ديالو وحيد العمامه ديالو عطاها للبرتغاليين كضمانه، وعيط للجنود اللي قراب ليه باش يحميو الاسرى اللي بقاو ويخرجوهم سالمين بلا ما يقيسهم حتى واحد. وهكا سال حصار سانتا كروز ورجع الحصن البرتغالي في الدين المسلمين. المسلمين خداو الاسرى اللي بقاو وطلعوا بهم للقصبه اللي كنعرفوها اليوم باسم قصبه اكادير وفله، اللي داروها السعديين قاعده عسكريه باش يحاربوا البرتغاليين. الاسرى البرتغاليين دوزوا ليله ديال السبت في القصبه، وفي الصباح بانوا السفن البرتغاليه اللي جاو باش يعتقوهم، ولكن ما وصلوا حتى فات الفوت. بقاو المسلمين 8 ايام كيدفنوا الشهداء ديالهم، ومن بعد مشاو بهم تارودات العاصمه باش يتلاقاو فيها مع الشيخ السعدي. هاد المعركه بوحدها تقتل فيها 7800 مسلم، بينما وصل عدد الشهداء المسلمين ملي بدا هاد الصراع ديال سانتا كروز ل 20000 مقابل 2000 برتغالي اللي تقتلوا من نهار بداو هاد المواجهات. القصة ما سالاتش هنا، وما كانت هذه المعركة غير انتصار عسكري عابر، ولكن كانت بداية عهد جديد في التاريخ ديال المغرب. هذا النصر كانت الشرارة الأولى لسلسلة حروب قادوها السعديين باش يحرروا السواحل البلاد كاملة من الاحتلال البرتغالي، ومدينة من بعد مدينة بدا البحر الأطلسي كترجع عليه الدم المغربي ديالو والإسلام ديالو. سانتا كروز ما كانش غير حصن، ولكن كان امتحان ديال الوحدة المغربية، قصة مقاومة وصمود قدام الظلم، قصة إيمان راسخ بأن الأرض ما كتسترجعش إلا بالتضحيات، وأن الحرية ما كتعطاش ولكن كتخال. هاد المعركة بينات أن المغرب ما كيركعش، وأن الشعب ديالو إلى تجمع البحر الجبال السيوف كلهم كيحاربوا معاه. ومن دماء الشهداء اللي عاودت لنا قصة أكادير تكتب عهد جديد للأمة، عهد الوحدة الحرية والكرامة. هاد الرجال البسطاء اللي المستعمر ما كانش كيشوف فيهم قيمة، كانوا في الحقيقة مقاومين أشداء ما عرفوش الخوف من الموت، حيت باعوا الأرواح ديالهم لله والوطن. وكانت الغاية ديالهم الكبرى هي ترجع البلاد المغربي ديالها. ما كان حتى واحد فيهم كيتسنى يتلقب بالمحرر، ولكن كل واحد فيهم كان كيدير اللي يقدر عليه، كان كيمشي يحارب وعارف أن العدو أقوى منه في العدة وسلاحه أحدث وأفتك، وخا هكاك ما ترددوش. الإيمان ديالهم كان هو السلاح اللي ما قدرش يغلبوا لا مدفع ولا بندقية. واليوم ملي كنطلعوا لقصبة أكادير وفلا، فاش كنشوفوا البحر كنشوفوا أكثر من مجرد منظر طبيعي، كنشوفوا شهادة على مقاومة شعب ما كيتهزمش. وبهذه المناسبة بغيت نشكر المكتب ديال قصبة أكادير وفلا على الترحيب ديالهم والأبواب اللي حلوا لينا، وعلى الثقة اللي عطاونا باش نقدروا نديروا هذا العمل. وكنزيد نشكرهم على المجهودات اللي كيديروا بالتعريف بهذه المعلومات التاريخية اللي كاينة في مدينة أكادير.